السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلين وسهلين ومرحبتين وبوسة على الرأس والخدين. سادة الأكارم والأفاضل، حناخذكم في رحلة معانا شوية، ما شاء الله رحلة طويلة أخذت قريبة الأسبوعين في عالم الشاحنات، التريلات، المقطورات بجميع أنواعها. فعندنا الشركة العملاقة اللي هي شركة فولفو الأم، وهذه منفصلة تماما عن شركة فولفو للسيارات، وتملك تحتها شركة رونو للشاحنات الأم. برضه احنا نتكلم هنا في عالم الشاحنات مش عالم السيارات. وتملك شركة رونو للشاحنات، وهذه منفصلة تماما عن السيارات، ما لها دعوة بالسيارات غير الاسم. وطبعا تملك كمان شركة فولفو الأم، تملك شركة نيسان ديزل أو نيسان يو دي فتملكها، وتملك ما شاء الله يعني مجموعة من الأسماء الرنانة تحتها كلها، يعني تعتبر تحالف استراتيجي قوي جدا في عالم الشاحنات والمقطورات. الرحلة أسبوعين زمان ابتدينا بليون في فرنسا، وكان حنشوف المتحف وحنشوف مصنع المحركات وحنشوف مصنع البودي، وحنكملها للسويد في مصنع فولفو، ومن هناك حنرجع للسعودية نشوف مصنع شركة الزاهد لشاحنات شاحنات رونو وفولفو، وعما قريب شاحنات نيسان ديزل أو نيسان يو دي. فهذه الله يسلمكم الشركة الأم العملاقة في عالم الشاحنات وما تملك تحتها. حنشوف من الرحلة هذا الله يسلمكم نستكشف عالم الشاحنات وإيش الأمور والسيفتي. والحلو في النص طبعا كمان إنه المحرك والجير بوكس اللي موجود في فولفو هو نفسه اللي موجود في الرينو بالكامل، بس رينو يمكن تخصصت شوية في مناطق وعرة، وإن كان نفس المحرك كل شيء، وفولفو تخصصت في أشياء ثانية، لكنه الأرضية واحدة للاثنين، والتقنية والتكنولوجي والخدمات حقتها ما شاء الله. أنا عن نفسي أعجبت جدا، وكانت رحلة فوق الممتاز وفوق الرائع، وحناخذكم فيها تشوفوا كده شوية من الأشياء اللي شفناها معنا. يعني فعلا كانت ان اي اوبنر، يعني فتحت عيوننا على أشياء الواحد ما كان يعرفها. وفعلا صرت من ضمن أشياء السلامة أو الأمان، أنا أشكر شركة الزاهد على دعوتهم الكريمة، لأنه قالوا أنت بتركز على حكاية السلامة والأمان دائما، وإحنا ما شاء الله يعني اسم فولفو ولا اسم رونو بما أننا كمان من ضمن مجموعة فولفو، فالسلامة والأمان عندنا جدا ممتاز. فعلا كمية تقنيات رهيبة في السلامة. أنا أدعو كل واحد يشوف تريلا في الطريق شاحنة ماشية، أرجوكم بعدوا عنها. صدقوني لما سكت الشاحنات عرفت قديش يا جماعة دول بيعانوا، وكمية المرايات اللي محتاجينها عشان يشوفوا الأمور اللي حواليهم. طبعا حنشوف التقنية كمان والإلكترونيات اللي موجودة. خلوكم معنا في الرحلة دي، وحنحاول إن شاء الله نوصلكم. أنا آسف لو طولت الفيديوهات علينا، بس فعلا في كمية تقنيات مهولة جوا عند الاختبارات. شكرا لكم متابعتكم مبدئيا، وتابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يحييكم من مدينة ليون في فرنسا. احنا الآن في مصنع رونو، وحناخذ اليوم خلال اليومين اللي جاية حناخذ لنا زيارات على بعض المواقع حقت التصنيع حقتهم. شركة رونو تراكس طبعا جزء من مجموعة فولفو تراكس، وبتستخدم نفس المحرك والجير بوكس، لكن احنا حنكون حنشوف في فرنسا، وحننتقل بعدين ان شاء الله للسويد يعني، وبعدين حننتقل للمصنع في السعودية، وحنشوف كيف انه طريقه التصنيع واحده موحده بدعوه من الوكيل. بيقول شوف الانظمه العالميه اللي برا، وشوف الشباب السعوديين عندنا كيف معتمدينهم في المصانع العالميه للتدريب العالمي برا. خليكم معنا ان شاء الله في الفتره هذه، حنشوف المصانع كلها، وفي النهايه ان شاء الله حنرجع نراجع في الفيديوهات نوريكم كل شيء يعني قدرنا نوصل لكم هو في عالم المحركات والتركات والسيارات. هذه للجيش الكندي، شوفوا ما شاء الله تبارك الله، عندهم ثلوج، عندهم مناطق وعرة وصعبة جدا، ومتاخذة من الموديل اسمه الكيراكس، كان مشهور بصلابته والأعمال الشاقة. فهذه رايحة للجيش الأرمي، الجيش الكندي. الآن هنا زي ما احنا شايفين جزء من المصنع. تعرفوا هنا ما شاء الله الأشياء مثلا التركات اللي بيصنعوها اليوم وصلت المعدات حقتها أمس، فبين امس وبين انه خلال 10 دقائق الاشياء بتتركب وتتوصل ثاني مره. فعندنا هنا الدفرنسات، الفرامل، واللي باللون الاخضر اللي زي ما احنا شايفينها هنا هذه العسكريه حقت الجيش. اي جيش في العالم عندهم مطلوبه، فعندهم تجهيز كامل. وما شاء الله من احجام الدفرنسات زي ما نلاحظ هنا حجم الدفرنس تقدر تفهموا قديش وزن احمال عليه. شوفوا حجم الهوب حق الفرامل، شوفوا قديش. لو تلاحظوا الهوبات لجوا مش لبرا، عشان تتحمل، عاملينها تتحمل صلابه واعمال شاقه اكثر. الان زي ما احنا شايفين هذا الشاصي بيتحرك، يبتدي معنا حديد اللي زي السرير، قاعده السرير، قاعده السياره، الشاصي، وبتنبني عليها كل 7 دقائق من فوق، بينبني عليها زي ما احنا شايفين الساعه، زي ما احنا شايفين الساعه فوق هنا اهي، كل دقائق بيبتدي العداد يرجع للصفر ثاني مره. احيانا يخلصوا قبل 7 تتحرك اللي بعدها.
حاليا حنشوف التراك خلال 500 متر. عندنا خطين انتاج، حنشوف كيف توصل تصير تراك كامله. عدد المسامير في كل تراك حوالي 6500 تراك 500 مسمار، وفي الشاصيه لوحده حوالي 2000 ل 2000 وكسور مسمار من هذه العينه. لما تكلمنا اول على عمليه انه في قبل 7 دقائق صاروا بيخلصوا بسرعه. لو تلاحظوا الرقم 13 بالاحمر، اول كان 14 الحين صارت 13، وهذه قديش مثلا انه خلال متاخرين ولازم يخلصوا عشان الانتاج، ففاضل لهم على خط الانتاج اليوم قبل ما يقفلوا ابتدوا يسرعوا، فكانت 14 تراك متاخرين صارت 13، وكل ما بتقل الرقم. هذا عدد الانتاج اللي لازم ينتجوه اليوم قبل ما ينتهي الدوام، يكونوا خلصوا عدد الوحدات المنتجه والمطلوب تصنيعها. الان بعد ما الشاصيه ابتدت ركبت المسامير عليه ومشي بخط الانتاج، وصل الان لمرحله لو تلاحظوا ابتدى ينقلب الشاصيه، قلبوه بالمقلوب. ليه؟ لانه خلال 8 ساعات لما يكون العامل رافع يديه وراسه لفوق طول النهار، 8 ساعات يركب اشياء ورقبته مرفوعه لفوق، لقوا انه ممكن ياثر على صحته شويه والعضلات العلويه، فلقوا الطريقه الافضل انه يصير الشاصيه يصير او ترك يبتدي تركيبها من تحت لفوق بالطريقه المقلوبه، بتكون اريح واسلم واوضح للنظر والعضلات اليد والقلب بشكل مرتب وبشكل صحي لهم. الان حنكمل او حنشوف في مرحله ثانيه كيف انه الشاصيه طول ما احنا ماشيين بيتم تركيب واضافه اشياء ثانيه اضافيه عليه. معلش ما شاء الله تعرفوا المصنع شويه صوت ازعاج، فبنقرب لكم المايك قد ما نقدر. فهنا زي ما قلنا انه بيتم قلب الشاصيه وبيتم تركيب كل القطع فيه من تحت، لانه حتكون اضبط واسلم للعمال اللي شغالين عليه بخط الانتاج. وزي ما احنا شايفين كل ماله بيتركب على قطع اكثر ويكمل مشي. احنا خطين انتاج هنا وكل خط طوله 500 متر، يعني اجمالي الاثنين 1 كيلو، فما شاء الله شغل مرتب وعلى اعلى مستوى. هنا من فوق على هذا السير، هنا فوق هذا على السير اللي فوق هذا بتجي راديترات والقطع الاضافيه اللي يتم تركيبها على المحرك، فكل في كل منطقه بيركبوا شيء بحيث انها خلاص توصل في النهايه متزامنه زي الموسيقى، يعني معزوفه موسيقيه، كل القطع بتتركب مع بعض، في النهايه الواحد يلاقي شيء جميل يسمعه او يشوفه. زي ما نتكلم ثاني مره، عمليه الله يسلمكم القطع بتتحرك كامله، والحلو دحين حتوصل لمرحله عن شويه قدام ترجع يقلبوها ثاني مره للوضعيه الصحيحه. هنا وتلاحظوا ماشيه بالمقلوب عشان مش سلامه العمال، خلينا نقول عشان صحه العمال، لان ما هي بتكون اريح لهم، وهذا فعلى قدام زي ما شرحت لكم ما يكون في ضغط على القلب والعضلات والاكتاف والرقبه. 8 ساعات وواحد شغال كله معلق رقبته لفوق، فعلى قدام شويه حتنزل تاخذ الوضعيه السليمه. زي ما قلنا هي الان ابتدت تاخذ الوضعيه السليمه وترجع للوضعيه المفروض انها ايش تكمل الان تتركب خلاص بالشكل السليم. قد ركبوا كل القطع السفليه وحتبتدي الان خلاص ابتدوا ركبوا القطع العلويه ويكملوا في طريقهم والكفرات، وهذا ركبوا المحاور ركبوا الامور كلها. على قدام حينزل عليها الماكينه الجير بوكس والتفاصيل الثانيه. مره عمليه التزاوج اللي بيركبوها تركيب. شوفوا الان المحرك، وهنا شوفوا بيتحرك، بيجي من هناك من ورا بيجي بيتحرك معنا كمثال بسيط. طالعوا هنا شوفوا حيجي تلاقوا راس التريلا جاي الان معنا في الطريق ورا اهو. شايفين كل شيء اوتوماتيكي. راس التريلا بيجي من ورا، طبعا حسب اللون حسب الطلب حسب المواصفه، الدركسون يمين دركسون شمال بيجي، وكل شاصيه بيتركب عليه المحرك، وبعدين بينزل لهناك فوق بتركب القطعه كامله. زي ما احنا شايفين هذا التراكات راكب عليه الكفرات، وزي ما احنا شايفين الجهاز الاصفر ده اللي هنا، الجهاز ده الاصفر هذا الله يسلمكم بيربط زي حق البنشر، يعني بطريقه سهله كده بيربط المسامير
حقة الجنوط في الهب في الهوبات حقة السيارة حسب العزم المطلوب فعليا، ما يزيد عنه كم نيوتن متر، ويوقف عندها وبيحفظ المعلومات عشان لا سمح الله في المستقبل صار اي مشكلة واحد قال لا والله ما كانت مربوطة مزبوط، مربوطة زيادة اي شيء، بيقولوا لا يا عم هي المعلومات هي موجودة كاملة ومحافظين عليها بشكل يعني سليم وممتاز. زي ما شفنا الآن ابتدت من لوح حديد الأساس اللي هو الشاصي ألين وصلتنا الآن لتركات كاملة، وحسب الطلب حسب الأوبشن حسب اللون حسب المواصفات. يعني عندنا هنا اللون الأبيض، هناك في اللون الأصفر، الأورنج، وفي لون أزرق قبل شوي شايفه، هذا الأزرق هنا كحلي، في أصفر تاني كمان في الخلف مختلف أورنج شوية. عندهم أكثر من 3000 لون. اللون الأبيض لوحده منهم فوق 200 فوق 200 درجة مختلفة، وفي ألوان بمبا حسب طلب العميل، أي لون يبغاه ممكن يعملوا له لون خاص فيه هو. يعني حتى شوفوا الأزرق اللي ورا هناك غير الكحل اللي هنا قدام. الآن تقريبا هذه التركات بتخلص وبتاخذ حوالي 4 ساعات ونص في اليوم، بيكون خلصوا الترك الواحد من الصفر لين ترك كامل 4 ساعات ونص.